عسلامة، مرحبا بكم معنا في الفيديو هذايا. قبل كل شيء نقول لكم رمضانكم مبروك وان شاء الله سنين دايمه. Donc في الفيديو هذايا باش نحكيو على ال mini catalogue. Donc ال mini catalogue جديد، شنو نلقاو فيه؟ باش نحكي لكم على les produits الموجودين في وسط ال mini catalogue. اول حاجة باش نبدا بها هي la gamme Radiant Rose اللي هي هذيا والمتكونه من 3 produits. Donc ثلاثة produit ات اللي هما l'eau de Cologne، la crème pour les mains et le savon. Donc ثلاثة produit ات اللي هما ils sont magnifiques وريحتهم بنينه على الاخر. باش معمولين، donc كيما تشوفوا اسمها Radiant Rose، donc يظهر لي كلكم فهمتوا شوية شنو موجود في وسطها. موجود في وسطها ماء الورد. كلكم تعرفوا وتعلمتوا تعرفوا طلعوا ماء الورد من الورد، donc par distillation d'une façon très très traditionnelle. Donc نطلعوا الزيت نتاع الماء الورد وهي الروح هذيك اللي نستعملوها ونعملوا بها les parfums ونعملوا بها زاده les eaux de Cologne. Alors الحاجة اللي نحب je la précise في الحكاية هذه على ال Radiant Rose انه الماء الورد اللي مستعمل هو biologique، d'accord. Entre parenthèses نغتنم الفرصة باش نقول لكم راهو كان حاجتكم اي preuve، معناها اي حاجة نقولها لكم biologique ولا حاجة des certificats، احنا مستعدين نعطيكم نمدوكم بال les certifications. ما نتكلموش هكا هاو، mais عندنا زاده الادلة. باهي، alors eau de Cologne، c'est pas une parfum mais eau de toilette، eau de Cologne. كلكم تعرفوا eau de Cologne. Eau de Cologne très rafraîchissante باش تعطيكم هكا ال touche fraîche نتاع الصيف. معاها un savon بنفس الريحه، d'accord، ومعاها la crème pour les mains اللي هي hydratante وزاد ريحتها بنينه برشا. توا عندنا les fêtes des mères جاية عن قريب، donc ça fera un très très beau cadeau، surtout le set، وعملنا لكم فيه 30% تخفيض كي تاخذوهم الثلاثة مع بعضهم. Donc un très très beau cadeau pour vos mamans ولا حتى لاصحابكم وكل شيء. Donc le packaging il est vraiment magnifique. عجبني ال dorure اللي موجودة على ال packaging، ça fait هكا un produit محلاه fin وعلى الاخر. ما نعرفش نسميوه هذاك كيما الحديد البرمقني ولا ما نعرفش نسميوه. Bref، حاسيلو c'est très très fin، très très joli. Bref، ok. C'est un produit suédois، hein، mais on dirait tunisien en fait. فما حاجة très importante باش نقول لكم زاده، ديما نحب كي نحكي لكم على les parfums وعلى les fragrances تاع Oriflame وكل، نحب ديما نعطيكم الاسامي نتاع العباد اللي les nez ولا les parfumeurs اللي نخدموا معاهم، خاطر نحب نوريكم اللي on ne fait pas des parfums comme ça، معناها ماناش نعملوا في برفانات عجبتنا الريحة هوا نمشيو نصنعوا البارفان وحدنا. Non، نحنا on collabore avec des grands parfumeurs، avec des grands nez précisément. Donc هوني خديت la note جبتها باش نحكي لكم على ال parfumeur اللي عملوا le parfum هذايا Radiant Rose اللي هو à base de ماء الورد. Donc la gamme هذوما les trois produits اللي هما l'eau de Cologne، la crème pour les mains et le savon. Donc تعاملوا مع ال parfumeur Olivier Cresp et Christine Polo. Donc Plo، si je prononce bien son prénom، son nom plutôt. Alors زاده طلعت شوية شنو عاملين هما. Donc نحكيو على Oliver. Oliver مش Olivier، Oliver en fait. Alors عامل Angel de Thierry Mugler، Light Blue تاع Dolce Gabbana، Nina تاع Nina Ricci، معناها هذوما اسامي ما نتصورش ما تعرفوهمش، d'accord. Christiane، مش Christina، Christiane عامله Azzaro، عامله les parfums de Fendi وعامله les parfums de Sonia Rykiel. نتصوركم زاد كلكم تعرفوهم. نعاود نقولهم لكم، normalement مكتوبين في ال mini catalogue باش نحطوه لكم زاده. Donc عندكم Olivier Cresp et Christiane Plo ولا Plos à la fin S. D'accord. Donc ces deux parfumeurs, تنجموا تدخلوا على الانترنت، vous googlez les deux parfumeurs وتخرجوا التاريخ نتاعهم وشنو خادمين وشنو عاملين. كما قلت لكم كل شيء عندنا موثق. وعندنا حاجة اخرى زاده اللي تنجموا تهديوها لامهاتكم، donc pour la fête des mères اللي هي قريب، الا ال gamme Bunch of Love. ال gamme هذيا اللي هي متكونه من زوز produit ات، shower cream يا جماعه، ونعاود نفكركم rapidement شنو الفرق ما بين ال shower gel وال shower cream. Donc crème de douche و gel douche. La crème de douche نستعملوها اكثر للعباد اللي عندهم une peau mixte à sèche، surtout توا جاي الصيف باش ندوشوا برشا، donc la peau elle va être un peu irritée، donc باش تهرى شوية بالدوش في الصباح وفي الليل والبحر وكل شيء. Donc ننصحكم باش تستعملوا un produit hydratant، donc حتى من un gel nettoyant، mais معناها كيف ننظفوا البشرة نتاعنا نظفوها واحنا on la protège ونغذيو فيها، نستعملوا crème de douche. Donc عندكم la crème de douche هذيا اللي هي Bunch of Love، معناها بوكي نتاع حب. ومعانا عندنا زاده la crème pour les mains، كيف كيف la même odeur، donc c'est un bouquet floral باش نلقاو فيها شوية fruits، من الاكثرية c'est un bouquet floral، فيها ال rose، فيها quoi d'autre؟ ال pivoine، cèdre، شو اسمها، ال bois de cèdre. Donc ريحه vraiment باش تعجبكم برشا برشا et ça fera un très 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 beau cadeau pour vos mamans et vos proches. كيف كيف عمل لكم فيهم 30% de remise si vous prenez les deux. حاجة اخرى اللي زادت تنجموا تهديوها واللي فيها زاده offre تحفونا على الاخر هي الساقين. حاجة للساقين هي Fitap géant. نعرفوا انه c'est très important توا باش نتلاهيو بساقينا، ساقينا باش يوليو ظاهرين، مش كيما العاده، مش كيما في الشتاء. وفي الشتاء راهو c'est très important باش نعتنيو بساقينا على خاطر صبابط مسكره، ساقين تعرق، parfois c'est pas confortable comme chaussures، donc ساقين ما يتنفسوش. Donc العناية بساقين راهي c'est très important. ما تنساوش انه ساقينا هما اللي هازين البدن نتاعنا الكل. Donc في الصيف باش نفرهدوا ساقينا ولازمهم ساقينا يكونوا لايقين ويكونوا مزيانين، باش نلبسوا سبابط مزيانين وسبابط عريانين باش نوريو ساقينا. Donc لازمنا نعتنيو بساقينا، لازمنا on les hydrate. وذاك علاش عندنا le produit Fitap Confort اللي عملناه في حجم كبير باش تنجموا تعتنيو بساقيكم صيف كامل. D'accord؟ Alors شنو بقى لي باش نقول لكم؟ بقى لي باش نقول لكم كيما قلت لكم، donc تلقاو les produits هذوما sur le mini catalogue، باش نحط لكم le lien في الفيديو هذايا. ان شاء الله يكونوا عجبكم وان شاء الله تفرحوا les parents و les proches نتاعكم بال les produits Oriflame. اقعدوا تابعونا ديما على chaîne YouTube، تابعوا les vidéos اللي نعملهم، كيف كيف على ال page Facebook Oriflame Tunisie، sur la page Instagram on est actif. Vous pouvez partager les vidéos نتاعنا، les photos نتاعنا et les publications نتاعنا. نقول لكم ان شاء الله رمضانكم مبروك، وما تنساوش حاجة اللي ديما نفكركم فيها: Oriflame ديما number 1.